جملة مرة أرعبتني، تقول: لم أبدأ شيئا، فمن أين لي كل هذه النهايات؟ يعني العمق اللي بيها مرعب. شايف من توصل لمرحلة تسولف لك ويا إنسان تعاتبه لأن أنت زين؟ زين. أنت توصف هذا الإنسان، تعاتبه لأن أنت زين؟ لأن أنت شخص جيد؟ ليش أنت هيك سويت؟ ليش أنت هيك سويت؟ مو أنا كنت كذا. فاهم هذا الموضوع؟ هاي مرعبة. شنو كان المفروض يسوي حتى يعالج امه؟ كان المفترض من عندك تموت. زين. مو بعد الفراق تعيش مرتاح، مو قاضيها تفتر بين الأغصان وأنا بغيبتك مكسور الجناح. كان المفترض من عندك تموت، مو بعد الفراق ألقاك فرحان، مو قاضيها تشعل بيدك النار وتسأل من تشوف بصدر الأخر.